هيا مالك تو نبداو على خيرة الله. عسلامة، شنو أحوالكم الناس الكل؟ إن شاء الله تكونوا في خير ونعمة، وإن شاء الله رمضان ينعاد عليكم بالبركة. رمضان كما تعرفوا شهر عبادة وشهر قرآن وشهر يلزمنا نخصصوا له أكثر للعبادة، ومن بعد الماكلة هي بطبيعتها كل يوم نطيبوا نفس الشيء، معناتها juste نزيدوا بريك ولا هيك سليطة، اما نفسه كل شيء يعني قاعدين نعاودوا فيه. المهم اليوم قلت نطيب سلطة مشوية، وليت خديت قرينات الفلفل غسلتهم وحطيتهم يتشواو على الغاز، معاهم ثوم وشوية بصل. يلزم نحط فيه البصل والثوم خاطر بالحق يفوحوا السلطة. بعديك ظهر لي هكا باش نعمل معاها هي مع سلطة مشوية سوفلي للصغار خاطر يحبوه، والاكثريه عندي واحد من الاولاد ما ياكليش، يقعد معانا على الطاولة وكهو هكاك، معناتها يزين في الطاولة وكهو. يحبك تلاتش، معناتها يحبك هكاك بيتزا سوفلي حاجات شايحه. وليت قلت خليني نعمل سوفلي، اذا كان ما كلاليش معناتها ال plat principal يولي ياكل على الاقل شوية سوفلي كعبات هكاكا يهز بهم قلبه. وبطبيعة احنا هوكا الشوربة، هو ما ياكلش شوربة زاده، لا شوربة لا حتى شيء هكاها. حاسيلو وليت حطيت مغيرفه سكر، وحطيت عندي الخميره، حطيت باكو، عندي شطر فاضل من حاجة اخرى معناتها عملتها قبل باش نحط، حطيت الماء دافي وشطر الباكو الفارينة هكا يزي فيه ألف بركة معاه، هذاك مش يخمر يولي بالحق يعمل لي برشا كعبات وما شاء الله، والواحد ياكل بعينيه. وهذاك الكل وبقى الغدوي كي قرابيت صحن مليان فيه قرابيت 9 كعبات، معناتها الواحد بعينيه يقول خلينا نزيد شوية خلينا نزيد شوية، والماكلة تبقى وتفضل. من ألطاف الله كوني حاجة يحبوها الصغار ويعاودوا ياكلوا منها معناتها غدوة. صبيت شوية زيت زيتونة، حطيت مغيرف ملح، وباش نعجنها بالقدا هكا باش تولي لينة، باش من بعديك حتى بعد ما تخمر هكا تعطي الطوع. عجنتها بالقدا محليها في يديا، اكل عجينه souple هكا مش يابسة، معناتها خاطر هو الخمير الفارينه قد ما انت تعطيها شوية ماء هي تشرب، ما تعملهاش يابسة، باش من بعد الكعبة السوفلي تبدا هيك معناتها طرية، مش هيك تحسها يابسة. حطيت شوية الزيت وزدتها شوية من الفوق هكا باش ما تلصقليش هكية ما شاء الله باش تولي برشا. وغطيتها بال sachet، حطيت عليها منديله وحطيتها غاديكا. توا باش نمشي نعمل سلطة مشوية نرتاح منها. نقشرهم بالطريقة هذيكا ونحي منهم شوية الزرار باش ما تبداش بكلها زرار، نخلي اني شوية خاطر يعطيو بنا هما شوية حروريه، ولو انه الفلفل توا لا فيه حروريه لا حتى شيء، معناتها ماص تحسو. alors تخلي شوية هكا من الزرار. قشرتهم وباش نرحيها ونحضرها باش نتلاها بحاجة اخرى. هو بحذايا الوليد هذا اللي مش وكيل وعامل فيا كل يوم، وكان نقول لكم المفاجأة اللي هو اليوم مشى جاهم الطبيب للمدرسة. ما خليني نقول ما يعرفوكش، ما راوكش. جاهم الطبيب للمدرسة عاد وزنهم وكل. ما شاء الله لقاه، قال له نقص من الماكلة ياسر هيك زين وكل. يقرا ثالثة ابتدائي هو معناتها 8 سنين باش يدخل في ال9 سنين، لقاه 20 كيلو، معناتها 20 كيلو متاع التحضيري ولا مش حتى التحضيري، تمهيدي هكا اللي قبل التحضيري تمهيدي، ما شاء الله عليه. ولدي الآخر كيف كيف هما فرد عمر متوامة وكل، 30 كيلو، برا خير أبرك معناتها أبرك. معناتها الحمد لله ولدي الآخر ياكل بايو، ياكل صحنه اللي نحطه له، مش الكل هاكا يتنوش. إما ولدي الآخر لا ماكلة لا حتى شي، قلت لك يقعد معانا على الطاولة يزين لنا الطاولة وكهو. حاسيلو ربي يفضلهم وربي يهديه، ربي يهديه. حاسيلو حضرت السلطة مشوية محليها ومحلي زينها، إيه نحبها على الطاولة ديما موجودة الحقيقة. حطيت شوية زيت الزيتونة، فوحتها بالملح، شوية تابل وكروية، وباش نحطها في صحينها ترتاح على روحها غادي رايضة حتى لين اني نكمل شنو باش نطيب اخر. خليت شوية باش نحطها في صحيفة اخرى ونخبيها معناتها نهير اخر ان شاء الله. كان عشنا وحينا ربي زدتها من فوق شوية تن. شوف إيمان يا عزيز. وباش نزيد عليها شوية زيت زيتونة، ولو انها كما قلت لكم راهي ماهيش حارة حتى طرف، نزل بكري غير ربع. حطيت كيبات الزيتون باش يزيدوا يزينوها وهاكا ناكلوهم معاها. به عندي توا خبز يابس وزدت حطيته اني في ال four، معناتها خليته لين معناتها يبس وكله، بعد خرجته للهواء، خليته في الهواء باش معناتها يبس. باش عملت شوية chapelure باش نعمل بها السكالوب. حضرت العجينة متاعنا تخمرت، وباش نعمل توا السوفلي. شو ما شاء الله كيفاش souple هكاكا محليها. راهو العجائن كيف تخدموهم ماذا بيكم ال pâte تبدا لينه على الاخر مش يابسة، معناتها كيما هكاكا تهزها معاك، تهزها في يدك لينه برشا. باش نبدا نعمل كعبات السوفلي. خذيت معناتها خذيت بوله صغيرة وكل، رشيت شوية فرينه وباش نعملها دائرة. اني الحقيقة ما نقيسش بصحفه ولا حاجة مدورة، الحقيقة طول معناتها نعرف كيفاش نخدمها معناتها هكيك مدورة. باش نحط شوية هريسه، والهريسه هيكيه راني مخلطها من الاول بالزيت الزيتونه، خلطتها بالباهي باش تنقص الحرورية، خاطر رمضان ماك تعرف الواحد يبدا صايم ماذا بيه اقل حروريه، والصغار معدهم في حاله بيه صايمين معانا هما لما حاله. حطيت شوية العظم هذيك بعد ما صمتو وفوحته بشوية ملح. ديما كي تصمتوا العظم باش تعملوا بيه السالي فوحوا بشوية هيك ملح باش ما يبداش مسوسه من بعد، من داخل تبدا مسوسه. وحطيت الجبن، جبن رابي وشوية تن. شكلتها توا وبعديك اغزر نعملها في شكل الوردة هكاكا مش بالفرشيطة. جاو خفاف ومحلاهم، معناتها برشا تريين ومحلاهم. مش نعمل توا كعبات اخرين. شكلت الكعبة الثانية هذه باش نعملها شكل اخر بالفرشيطة هكاكا، ومن بعد باش نقص بالسكينة هكا، باش نقصهم هكا بالسكينة قال على قديش من واحدة، باش نربطهم ببعضهم، بعد تربط كل زوز ببعضهم هكاكا. يعني عملتهم خشين شوية ولا هما يجيو أزين من هكاكا، كي يبداو جويدين ويوليو برشا كعبات وأزين. وحضروا كعبات السوفلي. محل اني عملت زوز بلاتوات مش بلاتو بركة، العجينة عملت لي هكاكا معناتها اكثر وكل متوسطين هما، هيك علاش البلاتو هز برشا، متوسطين معناتها في الحجم مش كبار كبار. خذيت الاصفر نتاع العظمة وزدتو شوية هيك حليب وكل، وخلطتهم بالكدا ومش ندهنهم من الفوق باش يعطيوك ال dorure هذيك ولا يبداو مزيانين. كملت دهنت الكعيبات الكل وحليت ال four وخليته ال four يسخن قبل على 170 درجه هكاكا باش يطيبوا قد قد وما يتحرقوش من اللوطه، ومعناتها قبل ما يطيبوا. كملت دهنتهم بالباهي وحطيت البلاتو الاول في ال four، وخذيت نكمل في البلاتو الثاني. ايمان فاش تعمل؟ هي نحات كلاستها. عملت شكل اخر زيادة هاكا شفتوه وكل. نبدا يعني الحقيقة في السوفلي هذيك نحب كل الحاجات الشايحه، معناتها المعجنات وكل، نحب نعمل حاجات كيما هكاكا juste معناتها خاطر ما يشبعوش معناتها برشا، خاصة للراجل وكل ما يقول لك نحب plat principal، نحب كسكسي، نحب مقارونه، نحب مرقه، ما يحبش معناتها ديما حاجات كيما هكا. اما للصغار ديما نعمل لهم حاجات كيما هكا خير من اللي يمشيو يشريو من الشارع، معناتها يعلم الله وكل، مش كيما يديك ومش كيما معناتها نظافتك ومش كيما انت تعرف روحك شنو حطيت، مش كيف كيف. حاسيلو خدمت البلاتو الثاني وسي كملت معناتها البلاتو وحطيته دهنته وحطيته طاب ما شاء الله. به لهنا هذه الشربة متاعي، شربة شعير مفوحة بالحويتات بالكلافس. اني ذيك ما نحطش الكلافس ما عنديش حال طيب الحقيقة، ماهيش شربة عندي اني. هذيا كسكسي قمح شتيتو اني وطيبته لروحي، والأولاد المحل عجبهم بعديك خاطر هما ياكلوش، من بعد عجبوا كل. عملت له حاجة أخرى وكلت الصغار معايا على الأقل حاجة صحية. هذايا escalope panée، حطيت عظيمتين، فوحتهم بالكركم فلفل أكحل والملح، وهذايا كلي هرسته بكري بالمهراس، الخبز اللي هرسته بالمهراس. وتوا باش نبدا نحط لهنا في العظم المفوح. حل باب لخوك. وبعد نحط في الخبز هاكما حاسيلو يتفوحوا كيكة. في العادة اني غير زربني الوقت، انا في العادة نحطهم من الاول في العظم هذيك بالفيح نتاعو، نخليهم قرابة ساعتين هكاكا، نحطهم في الفرجيدير لين معناتها يشربوا الفيحات هذيكيا، ومن بعديك نحط يتقلي. نحط يتقلي معاكم نكملهم الكعبات الكل هكاكا، نغطسهم في الفيح، ومن بعد نحط في الخبز. لبسها كلاستها برا، لبسها كلاستها بالحق تحس بالبرد. هي الزوز ماذا بيك. ومن توا حطيتهم الكلهم في السكالوب، فوحته حطيتهم في الخبز وحطيت قليتهم. عملت بطاطا مقلية، وهذه عملت بطاطا مقلية وعملت صوص مع الهريسة مشوية مع البريك، وهذايا الكسكسي.